اول مراسيل الحزن. نسمة هوى جايبتلي من والدي جايب عطر، مو ذاك عطر الأولي يا قارورة ولا خافاني تجرحيني بخبر ثاني، أذوب قطرة قطرة الرسايل كلها. صوتي شكشك. لا وحق الله يعني لا صوتك جميل، بس انت لا مو بس 6 بال7. انا كنت عاشت ايدك. لا 6:15 كنت ويا الاله اغني. شواربك من كنت بالجيش ب8:15.